اول حاجه مبروك العواشر، كنقول مبروك رمضان الكاملين. Donc voilà، احنا هنا في اكادير باش نوجدوا جوج matchs amicaux مور la Coupe d'Afrique، مور la déception اللي طرات، اللي بقات في اي مغربي واي في مغاربه. Donc voilà، sur un nouveau cycle ان شاء الله، كنوجدوا les qualifications ديال كاس العالم ان شاء الله ديال شهر 6. اخترنا جوج ماتشات اللي كيبانوا لي très intéressants، مع واحد فرقه اللي دارت quart de finale ديال la Coupe d'Afrique، وواحد فرقه بحال حنا اللي دارت huitième de finale. Donc c'est un bon test بالنسبه لينا باش نوجدوا les compétitions à venir. ما اول حاجه، c'est vrai، on n'a pas beaucoup communiqué، ما هضرناش بزاف le cas ابراهيم. ماشي ما هضرناش، نتوما سولتو بزاف المرات. كان واحد الخدمه اللي دار مني هزيت le poste de la sélection مع le président ديال الجامعه. درنا un travail peut-être, ouais, d'un an et demi دابا، un an et demi. ما كانش un dossier facile parce que بحال اللي كنقول، c'était pas une question باش ابراهيم ما يبغيش يختار المغرب، c'était plus une question de timing. ملي مشيت لعندو كان مازال في ميلان، من بعد كان عنده un transfert important في ريال مدريد، وكانت une Coupe d'Afrique في شهر واحد اللي ما كانتش سهله ملي عندك un axe de progression بحال ابراهيم. وباش ما نكذبوش، ملي كتختار une équipe africaine في un transfert، ça peut jouer. Mais ملي جا لريال مدريد كلشي كان، كنا d'accord، كان عندنا la parole ديالو. وهذا الولد ما كذبش، كلشي ملي هضرنا من الاول، ملي مشيت لعندو، ملي مشينا لعندو الميلان، مدريد، ملي هضرنا، ملي حطينا الكلمه ديالو، بقى في الكلمه ديالو. وبان لي مزيان parce que voilà، كان واحد الوقت يمكن بزاف الناس كانوا كيقولوا علاش باغيين ابراهيم، وحنا اما الرئيسي معنا كنا عارفين اللي c'est un grand joueur وكيوريها tous les week-ends. تكون عندك واحد اللاعب اللي في ريال مدريد في المنتخب المغرب، خصنا ديما نفرحوا. با مغربي اختار المغرب في واحد التوقيت اللي ما كانش ساهل ليلو، خصنا نقولوا له برافو. وانا بالنسبه لي غير ربح القلب ديال المغاربه، parce que اللي كانوا كيقولوا غيختار المغرب parce que ما عندوش فين يلعب مع اسبانيا، ما جا في التوقيت اللي اسبانيا كان عيطوا له واختار المغرب. En plus مور une compétition اللي ما كناش في المستوى ديالنا، ما جاش مور Coupe du Monde اللي كان la dynamique، جا بالعكس، جا في un moment اللي صعب لينا مور une compétition اللي ما درناش اللي خصنا. Donc bravo عليه. Mais ما خصناش نساو كان الياس اخوماش حتى هو واحد اللاعب بحال الياس بن سكير. خصكم تعرفوا حتى الياس بن سكير، c'est un joueur qui est très prometteur في فرنسا، دار les équipes de France. حتى هما عيطوا له، هضروا بزاف باش ما يختارش المغرب، واختار المغرب à 19 ans اللي ماشي سهله. Et c'est un joueur qui، vous allez voir à l'avenir، حتى هو غيعطي الكلمه ديالو. شحال الوقت غيكون خصو باش يكون في المستوى ديالو، mais on va l'accompagner parce que ça va être un grand joueur حتى هو. Donc اللي كتعجبني هي la dynamique اللي كاينه في هاد l'équipe. مازال واخا l'échec، مازال on est بحال اللي كنقول bankable. Les gens باغيين يلعبوا مع المنتخب وباغيين يجيو يلعبوا مع المغرب. وعلى هادشي خصنا غير نصبروا معاهم، parce que يمكن ما يقدروش يكونوا في مستوى دابا، خصهم يولفوا مع الفرقه. Mais c'est des joueurs de talent اللي غيعاونونا ان شاء الله pour le futur. لا وحشتكم. En plus c'est bien باش نجاوب، parce que ملي ما درناش ندوه صحفيه في la liste، الناس بداو يمكن شافوا بحال اللي ما بغيناش نهضروا. بالعكس، حنا اليوم عندنا باش نهضروا، غنهضروا مور الماتش اللي قبل الماتش اللي جاي. Donc قلنا ما نقدروش نديروا 3 conférences de presse، ماشي c'est pas logique. بحال واخا هيدا وحدكم كنت باغي نديرها، بحال مراد قال لي عندنا جوج مرات. اللي مهم هي la communication تبقى. Les critiques، bien sûr، بحال اللي قلت، مورا la Coupe d'Afrique، elles sont normales، on les accepte. وانا الاول بحال اللي قلت لكم، j'ai toujours pris mes responsabilités. Maintenant اللي مهم هي بحال اللي كنت قلت واحد المره، كان اشرف قدامي، اللي فات مات. Voilà، دازت دازت، ما كنا في المستوى ديالنا. بحال عندنا le futur، عندنا une équipe prometteuse، عندنا une organisation ديال la Coupe d'Afrique في الدار، خصنا نكونوا مجموعين ب les critiques positives، ماشي les critiques اللي ما كيسوا والو، parce que هاد الفرقه وهاد الدراري ماشي في عام فرحوا المغاربه كاملين، ماشي في un échec خصنا نقتلوهم. نتوما خصنا نعاونوهم، وخصهم هذا الشيء. الدراري كيحسوا بالحب ديال الجمهور وباغيين يحسوا به. Après، bien sûr، ملي كان mauvais match. خصنا نقبلوها وخصنا نخدموا باش نرجعوا في مستوى. هادشي اللي غنديروا ان شاء الله. Pour l'adaptation في ال groupe، الحمد لله، les jeunes joueurs، bon، كاينين اللي كانوا في اولمبي، donc كانوا ولفوا. واحد الولد بحال ابراهيم والياس عندهم des copains في l'équipe، ابراهيم مع اشراف، مع الدراري اللي كيلعبوا في اسبانيا، كيلعبوا بيناتهم ضدكم، donc c'est pas un problème l'adaptation. الحمد لله، عندنا un groupe qui vit bien depuis assez longtemps، وديما ملي كيجي واحد كيتعاونوا باش يولف ويعرف شنو هي تلعب بالقميص ديال المغرب. Bueno, que claro, estamos muy felices de la llegada de Brahim. Como he dicho, siempre un jugador de Madrid por cada selección nacional es un placer tenerlo y nosotros en Marruecos estamos muy felices de tener un jugador como Brahim y aseguramos que va a hacer grandes cosas en nuestra selección. Donc, coach، juste donc coach، وليد يقول الاخ بان باش يكون عندك لاعب بحال ابراهيم في la sélection حاجه مهمه بزاف، donc c'est une bonne rajout. Después, claro que el calendario para que el año que viene, con Copa del Mundo del Club, los Juegos Olímpicos en este verano y después Copa de África, estar complicado por cada jugador. Y después para los Juegos Olímpicos, claro que hay muchas cosas para saber si va a venir Brahim, como otros jugadores de más de sub-23. Va a depender también del entrenador de sub-23, del puesto que necesitas por los Juegos Olímpicos. Donc un planning عامر بزاف بالنسبه للسنه هذه، كاين Coupe d'Afrique، les Jeux Olympiques، donc كاين بزاف ديال un programme très très chargé. Donc على U23، شوف بالنسبه للمدرب ديال المنتخب واش محتاج des postes bien déterminés باش يكمل la sélection ديالو في افريقيا. Después, claro que si el entrenador de sub-23, si quiere a Brahim y a otro, como Ashraf, como no sé quién va a elegir, vamos a apoyarlo para que hacemos un buen torneo olímpico. Y después, la última es que también depende del club, porque no es una ficha FIFA y va a depender también del Real Madrid. Pero si el entrenador le quiere, el Real Madrid le deja, claro que estaremos felices de verle en Juegos Olímpicos. Donc وليد يقول بان اذا كان المدرب محتاجو، bien sûr، في الاول غيخص اللاعب باش يمشي يعزز الصفوف ديال الفريق ديال U23، وكذلك خاص ال club ديالو تا هو يبغي. اذا كانوا هاد deux conditions مجموعين، bien sûr غنكونوا فرحانين باش يكون يلعب. اول حاجه على امين، أو اول واحد اللي كيتيق في امين هو انا. كنت غندير Coupe du Monde، بليسا، رجع جبتو معايا، لعبتو. دابا عندنا date FIFA اللي عندنا deux matchs amicaux اللي خصني نجرب، parce que عندنا une année اللي غتكون طويله باش نشوفوا la meilleure équipe اللي غتلعب في la Coupe d'Afrique، وجا التوقيت باش نشوفوا اللاعبين اخرين. حارث كنعرفوا، كان بزاف اللاعبين اللي ما كاينينش حتى هما في la liste. بان لي هذا le stage كان مهم باش بعدا ن renouveler و ال groupe، نحطو شي دم جديد ونشوفوا شي لاعبين اخرين. Donc voilà، ال poste ديالو عندنا كاين la concurrence، واخا امين كان حتى هو يستاهل بحال بزاف اللاعبين يكونوا. بحال voilà، c'est le choix de l'entraîneur. اليوم بغيت نشوف شي واحدين اخرين، وامين ان شاء الله ولا بقى في المستوى ديالو ولا احتاجتو ان شاء الله غيرجع. ماشي شي décision اللي غتكون décidée ولا، c'est ponctuel، وكاينين شي اللي في ال poste ديالو باغي نشوفهم انا في هاد les deux matchs. مزيان مزيان ملي كتهضروا على tactique، parce que بانت لي بزاف ديال الجمهور تقلقوا في ديك 4-1 4-1، ديك 4-1 4-1 اللي كان مزيان، حتى واحد ما كان كيهضر فيها. ملي خسرنا، bien sûr خصنا نبدلوا la tactique. بالحق اللي خصكم تعرفوا في l'équipe nationale ديما كنهضروا على stabilité. نهار اللي بغيت نبدل 4-1 4-1 في demi-finale Coupe du Monde، كاملين قتلوني، علاش باغي يبدل؟ ودابا ملي رجعت في ال système ديالي وغادي من بعد encore خصو يتبدل. Donc في الرباح ولا في الخساره خصك تبدل. بالحق بان لي ديما في الخساره خصني نبدل. Le 3-5-2 ما كانش مزيان، ملي خسرنا رجعنا ل 4-1 4-1. Bien sûr، بالنسبه لي اللي ما كيعرفوش الناس، يمكن اللي ما كيتبعونيش، في اي club اللي دوزت عمري ما لعبت ديما في 4-1 4-1. لعبت في الفوس à 3-4-3، 3-5-2، 4-1 4-1. Bien sûr في الوداد كنت كنلعب مره مره 4-2-3 مع حسوني 10. ماشي ديك l'entraîneur qui était têtu، bien sûr كان adapta على اللاعبين اللي عندنا، على الفرقه كيفاش كنحس باغي تلعب. On était sur un style de jeu اللي كنا كنوجدوا على la Coupe du Monde وعلى une Coupe d'Afrique avec un climat اللي ما غاديش يكون سهل, donc on était souvent sur un bloc médian avec un bon bloc défensif. اليوم, bien sûr كاين Coupe d'Afrique اللي غتجي في الدار. Il faudra qu'on soit proactif, il faudra qu'on ait le ballon, il faudra qu'on soit meilleur dans le pressing et il faut mettre les joueurs à leur meilleur poste. Donc voilà, on a des joueurs qui sont arrivés, نتوما شفتوا غنديروهم في les meilleurs postes ديالهم باش يعطيو هما le maximum. Donc peut-être qu'il y aura des changements, mais le système, souvent هما اللاعبين اللي كيديروا. Mais en sélection, يمكن, je sais pas اللي عندكم les statistiques, شحال ماتش انا ملي جيت شحال لعبنا؟ يمكن 17, 18, allez 19 maximum, 17, 18, 18 ما هي حتى النص ديال البطوله. Pour un entraîneur, 17 matchs, c'est rien en équipe nationale. Donc واحد système, ملي عندك des joueurs pas longtemps, خصك تحط لهم des habitudes, parce que كيجيو اي واحد un système, un club, خصك تحط لهم des habitudes. عندكم صحابكم هي PlayStation في sélection تجي في 3 ايام غتلعبهم 4-4-2 losange وتخدم هيدا وما عمرهم ما لعبوها في ال club ديالهم يجيو في المنتخب وحنا on est des magiciens. ما كاينينش. ولا شفتوا des équipes nationales بحال l'Espagne, ça fait 20 ans كيلعبوا 4-1-4-1, كيخسروا كيربحوا حتى حنا كيهضروا على ال système. فرنسا حتى هما مع Deschamps عارف فين كيلعب امبابي فين كيلعبوا. Nous, on va s'adapter aux joueurs. On a des joueurs qui arrivent, sûrement qu'on va changer. Mais si ça ne se passe pas dans le système, on tentera d'autres. L'essentiel, c'est نجبروا l'équilibre ديالنا والدراري يكونوا مرتاحين في ال système ديالنا. مزيان بعدا ملي قبلتي ملي كان عندنا manque d'efficacité بعدا مزيان باش ملي سالينا la Coupe d'Afrique بحال اللي ما جاوناش les occasions وما كناش في المستوى ديالنا. Donc déjà ملي كتهضروا على l'efficacité, ça veut dire كان عندنا les occasions وما ماركيناهمش. Bon, ايوب كان معنا بعدا, donc ايوب ماشي بحال اللي ما كانش. سفيان رجع حتى هو باش ما نكذبوش اللي كان فرح سمع ال message ديالي. ديما كنقولها ملي كنقول ما عندي حتى شي حاجه مع اللاعبين اللي كيستاهل خصو يجي. سفيان خدم دابا عام ونص ماشي هي بزاف مره مره كيسحب لهم بزاف الحق عام ونص ما هي والو. Donc خدم عام ونص باش يرجع وكيستاهل وفين كيستاهل علاش بان في la meilleure des compétitions هي la Champions League وملي كتماركي في ال Champions League بحال اللي دار وملي خدم وملي عمره ما هضر. هنا كتشوف لاعب كبير عمره ما سمعتوش كيهضر ديما خدم. هو ال message اللي بغيت نسرد في هذا المنتخب بلا ما نهضروا خدم وملي غتستاهل غتجي. من بعد انا خصني نحط له des minutes باش حتى هو يبين غنشوفوا واش غنحطوها له في الماتش الثاني.